وفي آيات الصيام ملحظ فائدة، وهي أنها ابتدأت بالتقوى وختمت بالتقوى. فابتدأها الرب تبارك وتعالى بقوله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وفي آخر آية من آيات الصيام، هذه الآية التي تلوتها عليكم قبل قليل، في آخرها قال الله: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. فتجد أن المقصد الأعظم من الصوم هو تقوى الله عز وجل، وأن يتقي العبد ربه تبارك وتعالى، فلا يأتي في هذا الصوم ما يفسده، سواء بالمفطرات التي جاء الشرع بالأمر باجتنابها، أو بما ينقص الصيام من ارتكاب الموبقات ونحوها. إذن فهذه ملحظ مهم جدا، أن يعرف أن الإنسان عندما يجتنب هذه المفطرات أن ذلك دائر في دائرة التقوى، وهذا هو المراد من قضية الأحكام الشرعية عندما يمتثلها العبد. فعندما يمتثل العبد هذه الأحكام الشرعية امتثالا تاما يوفق للتقوى، وهذه التقوى هي التي تقود العبد إلى ربه فيحسن التعبد له تبارك وتعالى، ويكون بعد ذلك من أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ثم تكون منزلتهم في الآخرة لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ويكونون في جنة الرضوان.